أول حاجة بنعملها بننزل نص كوباية سكر على النار أو كوباية سكر على حسب الكمية اللي انتوا هتعملوها، بنسيبه يدوب خالص أو يسيح معانا السكر، مش بنضيف أي مية. لو حابين تضيفوا مية هي نقطة واحدة بس عشان تسرع لي عملية إذابة السكر، زي ما انتوا شايفين كده نقطة صغيرة جدا. بنسيب السكر من غير ما نقلبه لحد ما لونه يتحول للون البني. اول ما بلاقي اللون اتحول معايا للبني زي ما انتوا شايفين كده هبتدي اقلب لحد ما السكر كله يدوب ويكون اللون البني الحلو اللي احنا محتاجينه، ما نسيبهوش يغمق قوي. اول ما الاقي لونه اتحول كله للون البني اللون الحلو اللي احنا محتاجينه، هضيف معلقة من الزبدة وهضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر، هقلبهم مع بعض. وبعد كده هنزل بكوباية حليب، كوباية حليب على نص كوباية سكر، تعتبر كتير بس انا مش عايزة يكون سويت قوي، فانتوا لو حابينه سويت هتحطوا نص كوباية حليب او نص كوباية كريمة وتقلبوا. اهم حاجة يا جماعة التقليب، لاننا اول ما بننزل باللبن السكر بيجمد قوي فلازم نقلب بسرعة. هنقلب طبعا بمضرب سلك او المضرب اللي هو اليدوي، بلاش المعلقة الخشب دي، هنقلب بسرعة بالمضرب. شايفين لسه اهو كلكع بيبتدي يدوب معايا مع السخونية، هفضل اقلب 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 لحد ما يدوب معايا كله واسيبه يغلي. اول ما يغلي معانا هنبص نلاقي اتكون صوص الكراميل اللي احنا بنحبه، وبينفع معانا مع الفشار وبينفع معانا مع القهوة المثلجة او الايس كوفي، بنحتاجه كتير في الصيف في الايام دي بيبقى حلو جدا معاها. وبنحتاجه للكيك اللي هو الكيك التركي، شايفين تقل اهو معانا وابتدى يتحول للون البني الاغمق شوية. هنقفل عليه لما نلاقيه الدرجة دي، مش هنسيبه يغمق اكتر من كده، حلو قوي اللون ده. نقفل عليه واول ما يهدى نبص نلاقيه تقل اكتر واكتر، زي ما انتوا شايفين كده تحفة تحفة تحفة. صوص الكراميل من الحاجات السهلة بس لازم نعمله مرة واثنين وثلاثة علشان نعرف تركاته ويظبط معانا. ممكن تستخدمه كمان بدل الحليب، تستخدمه بيبسي او كوكاكولا، ايوة الصودا، بس طبعا الحليب يعني افضل. بس لو حابين تجددوا وتستخدموا البيبسي او الكوكاكولا هيطلع معاكم برضو حلو جدا. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وما تنسوش تبعتوا لي رأيكم بعد ما تجربوا الكراميل صوص. هستنى الصور على الانستجرام بيج وعلى الفيسبوك عندي، واستنوني في مزيد من الوصفات. وباي باي.